السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ والنهاردة الفيديو نصايح في المطبخ. النهاردة هنتكلم عن 3 توابل بنحطهم للفراخ او اللحمة او السمك او اي تتبيلة بيخش فيها ال3 توابل دول. هنتكلم عن ايه لازم نعمله لما يكون فيه ال3 توابل دول. ايه هما ال3 توابل دول؟ الجنزبيل والقرفة والكركم. مالهم؟ لما يكون في وصفة هنتبل بيهم ب3 توابل دول يبقى لازم نحط معاهم معلقة صغيرة فلفل اسود. ليه؟ لأن الفلفل الاسود بيحتوي على مادة الببرين، الكركم بيحتوي على مادة الكركمين. الجسم ما بيمتصش مادة الكركمين اللي في الكركم غير لما نحط له الفلفل الاسود، عشان مادة الببرين اللي في الفلفل الاسود هي اللي بتساعد الجسم على امتصاص مادة الكركمين اللي في الكركم. وبالنسبة للجنزبيل برضو مادة الجنجرول اللي داخل الجنزبيل، مادة الببرين اللي في الفلفل الاسود هي اللي بتساعد على امتصاص مادة الجنجرول اللي داخل الجنزبيل، وهكذا القرفة برضو. بس كده، دي كانت نصيحة على الماشي. يا رب اكون فدتكم. ما تنسوش تدعموا لي القناة وتعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.